أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا وسندنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحفاده وأزواجه أجمعين اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم أعطنا ولا تهرمنا اللهم اكرمنا ولا تهنا اللهم كن لنا ولا تكن علينا اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا اللهم ارضنا وارض عنا يا رب العالمين ويا ارحم الراحمين ويا اكرم الاكرمين ويا اشفق المشفقين salatür Rızık, rızık, bereket gibi konularda Cenab-ı Allah'a yalvarıp yakarabileceğimiz bazı salatü selamlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin وعلى آله وصحبه وسلم اللهم سخر لنا امر الرزق واصمنا من الحرص في طلبه ومن الذل للخلق بسببه ومن التفكر والتدبير في تحصيله والشح والبخل بعد حصوله واجعله سببا لاقامه العبوديه ومشاهدة أحكام. اللهم تول أمورنا بذاتك ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أحد من خلقك واهدنا إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض إلا إلى الله تصير الأمور. سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظيم انه لقران كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله وعبدوا صلاة الرزق rızık konusunda farklı bir salatü selam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve rasuliken nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme inna nes'eluke bimme aqidil izzi min arşik ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وبكلماتك التامات التي لا يجاوزهن أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأن تعطينا رزقا حلالا طيبا غير مطلوب وغالبا غير مغلوب يا واسع المغفرة ويا رازق المقلين ويا ناصر العاجزين اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان عسيرا فسهله وإن كان قليلا فكثره وإن كان كثيرا فبارك لنا فيه اللهم rızkımız şayet gökte ise lütfunla onu indiriver yerde ise onu çıkarıver uzakta ise yakınlaştırıver zor ise kolaylaştırıver az ise çoğaltıver çok ise bereketlendiriver اللهم اجعل يد العليا بالعطاء ولا تجعل يد السفلى بالاستعطاء يا فتاح يا رزاق يا عليم اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم من خيرك الجسيم العميم أن تصلي على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وأن تجعل لنا وللمسلمين من كل هم وغم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل فاحشة سترا وإلى كل خير سبيلا وأن توفينا على ديننا وتهون علينا ما نخاف أسره من أمور الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وكل عسير عليك يسير يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلاة الرزق بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد هب لنا اللهم من رزقك الحلال الطيب المبارك ما تصون به وجوهنا عن التعرض إلى أحد من خلقك واجعل لنا اللهم إليه طريقا سهلا من غير تأب ولا نصب ولا منة ولا بغية وجنبنا اللهم الهرام حيث كان وأين كان وعند من كان وهل بيننا وبين أهله واقبض عنا أيديهم واصرف عنا قلوبهم حتى لا نتقلب إلا فيما يرضيك ولا نستعين بنعمتك إلا على ما تحب ولا نستعين بنعمتك إلا على ما تحب يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين والحمد لله رب العالمين